أهلا بكم في حلقة جديدة مليئة بالمعلومات المتعوب عليها. رجاء إذا أعجبكم الفيديو شاركه مع الآخرين لكي تعم الفائدة. ما أنزل الله داء إلا أنزل له شفاء، علمه من علمه وجهله من جهله. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. رجاء هذه المعلومات ليست بالدواء، رجاء الاتصال بالدكتور الخاص بك. حلقتنا اليوم عن الغدة الدرقية، أسباب فشلها ونشاطها والطريقة المثلى للحفاظ عليها. تكلمت عن السمنة في حلقة السمنة ولم أذكر الغدة الدرقية مع أنها من أسباب السمنة، حيث كان مبرمجا أن أتكلم عليها في حلقة خاصة. الغدة الدرقية عبارة عن عضو صغير يقع في مقدمة العنق ويلتف حول القصبة الهوائية وتشبه الفراشة، أصغر في المنتصف بجناحين عريضين يمتدان حول جانب حلقك. لديك غدد في جميع أنحاء جسمك، حيث تخلق وتطلق المواد التي تساعد جسمك على القيام بشيء معين. تصنع الغدة الدرقية هرمونات تساعد في التحكم في العديد من الوظائف الحيوية لجسمك. يرتبط معدل اليود ارتباطا وثيقا بالغدة الدرقية، هذا يعني أن التحول غير المبرر في وزن الجسم قد يشير إلى مشكلة في الغدة الدرقية. إن زيادة الوزن دون تغيير في الشهية أو نظام التمرين أو مستوى التوتر هو من أعراض انخفاض إنتاج هرمون الغدة الدرقية. قد يؤدي الإنتاج الزائد للغدة الدرقية أيضا إلى فقدان الوزن دون سبب واضح. الحالة السابقة قصور الغدة الدرقية أكثر شيوعا خاصة عند النساء. تفرز الغدة الدرقية وتنتج هرمونات تلعب دورا في العديد من الأنظمة المختلفة في جميع أنحاء الجسم. عندما تفرز الغدة الدرقية الكثير جدا أو قليلا جدا من هذه الهرمونات المهمة يطلق عليها اسم مرض الغدة الدرقية. هناك عدة أنواع مختلفة من أمراض الغدة الدرقية، بما في ذلك فرط نشاط وقصور وهاشيموتو والتهاب الغدة الدرقية. عندما لا تعمل الغدة الدرقية بشكل صحيح يمكن أن تؤثر على جسمك بالكامل. إذا كان جسمك يفرز الكثير من هرمون الغدة الدرقية يمكن أن تصاب بحالة تسمى فرط نشاط الغدة الدرقية. وإذا كان جسمك يفرز القليل جدا من هرمون الغدة الدرقية فإن هذا يسمى قصور. كلتا الحالتين خطيرة وتحتاج إلى العلاج. تقوم الغدة الدرقية بوظيفة مهمة داخل جسمك، حيث تحول الطعام الذي تتناوله إلى طاقة. يتم استخدام هذه الطاقة في جميع أنحاء الجسم للحفاظ على عمل العديد من أجهزته بشكل صحيح. تتحكم الغدة الدرقية في عملية التمثيل الغذائي الخاصة بك من خلال عدد قليل من الهرمونات المحددة. التاء 4 والتاء 3 يتم إنشاء هذين الهرمونين بواسطة الغدة الدرقية، ويخبران خلايا الجسم عن مقدار الطاقة التي يجب استخدامها. عندما تعمل الغدة الدرقية بشكل صحيح فإنها ستحافظ على الكمية المناسبة من الهرمونات للحفاظ على معدل التمثيل الغذائي الخاص بك، ويعمل بالمعدل الصحيح. مرض الغدة الدرقية هو مصطلح عام للحالة الطبية التي تمنعها من إنتاج الكمية المناسبة من الهرمونات، وهذه الهرمونات تحافظ على عمل جسمك بشكل طبيعي. عندما تفرز الغدة الدرقية الكثير من هذا الهرمون فإن جسمك يستخدم الطاقة بسرعة كبيرة، وهذا ما يسمى بفرط نشاط الغدة الدرقية. إن استخدام الطاقة بسرعة كبيرة سيجعلك أكثر متعبا، يمكن أن يجعل قلبك ينبض بشكل أسرع ويؤدي إلى فقدان الوزن دون محاولة، وحتى يجعلك تشعر بالتوتر. من جانب الآخر من هذا
يمكن للغدة الدرقية أن تفرز القليل جدا من هذا الهرمون. أعراض الضعف الغدة الدرقية شائع، وغالبا ما تبدو غير محددة، لذلك من المهم إجراء فحص الدم لمعرفة ما إذا كانت الأعراض ناتجة عن مرض الغدة أو غيرها. تتضمن بعض الشكاوى الأكثر شيوعا لمرضى الغدة الدرقية ما يلي: تساقط الشعر، ضباب الدماغ، ضعف العضلات، الإعياء، مشاكل الجهاز الهضمي، عدم انتظام الدورة الشهرية، العقم، البرد، التعصب، وخفقان القلب، تغيرات غير متوقعة في الوزن، وهذا ما يسمى بقصور الغدة الدرقية. عندما يكون لديك القليل جدا من هرمون الغدة الدرقية في جسمك فقد يجعلك تشعر بالتعب، وقد يزيد وزنك، وقد لا تتمكن حتى من تحمل درجات الحرارة الباردة. تعتبر المشكلات المتعلقة بقصور الغدة الدرقية عندما تكون الغدة الدرقية بطيئة جدا أكثر شيوعا من فرط نشاط الغدة الدرقية عندما تعمل الغدة الدرقية بسرعة كبيرة. غالبا ما تظهر الدراسات أن مشاكل الأمعاء يمكن أن تكون سببا لمرض الغدة الدرقية. يتسبب عدم تحمل الطعام في حدوث اضطرابات في القدرة على هضم الطعام وامتصاصه بشكل صحيح، مما قد يؤدي إلى العديد من أوجه القصور. ويعتبر الحمض الموجود في المعدة مهما جدا لتفكيك الطعام بشكل صحيح وامتصاص العناصر الغذائية. يمكن أن يسبب نقص الهيدروكلورية القليل من حفظ المعدة أو عدم وجوده نقصا في المغذيات التي تساهم في الإصابة بأمراض الغدة الدرقية أو تؤدي إلى تفاقمها. المرضى الذين يعانون من نقص في الزنك هم أكثر عرضة للإصابة بوظيفة الغدة الدرقية غير الطبيعية. تؤثر الغدة الدرقية على إفراز وامتصاص الزنك بشكل طبيعي. وجد في عدد من الدراسات أن الزنك قد يساعد في تحويل تاء 4 إلى تاء 3، مما يتسبب في استخدام الجسم لمخازن الزنك المحدودة بشكل أسرع. وكذلك نقص السيلينيوم هو أحد مضادات الأكسدة المعدنية الهامة التي قد تساعد في تحويل تاء 4 إلى تاء 3. ثم العثور على مرض جريفز مصحوبا بأوجه قصور متعددة مرتبطة به، وفقا لواحد من أكثر كتب العلاج الغذائي شمولا، وهي تشمل المغنيسيوم والبوتاسيوم والكارنيتين والفيتامينات الباء، خاصة باء 12 وباء 6، والكولين وفيتامين ألف وفيتامين د وأنزيم كيو 10، والأحماض الدهنية الأساسية وفيتامين سي. هذا لأن فرط نشاط الغدة الدرقية يسبب زيادة في التمثيل الغذائي، مما يؤدي إلى زيادة استخدام الجسم لهذه العناصر الغذائية. يعد داء المقوسات أحد أكثر أنواع العدوى حيوانيا شيوعا في العالم. يمكن أن يكون خفيفا جدا ولا يلاحظه أحد عند الأشخاص الأصحاء، أو خطيرا جدا عند الأشخاص الذين يعانون من ضعف المناعة. تحدث الإصابة بداء المقوسات في المقام الأول من خلال تناول اللحوم غير المستوية جيدا، يزيد من خطر الإصابة بالتهاب الغدة الدرقية المناعي الداثي. يجب معالجة عدوى الفطريات المتكررة بالمبيضات المهبلية أو الفموية أو المعوية كسبب محتمل لضعف الغدة الدرقية. ينتج عنها مستضدات المبيضات البيضاء أجساما مضادة تتفاعل مع الغدة الدرقية لدى الأشخاص الحساسين. الإجهاض التأكسدي والالتهابات والسمنة وأمراض القلب من الحالات الشائعة التي غالبا ما ترتبط بشكل طبيعي بأمراض الغدة الدرقية.
يمكن أن يصيب مرض الغدة الدرقية أي شخص، رجال، نساء، ورضع، ومراهقين وكبار السن. يمكن أن يكون موجودا عند الولادة، ويمكن أن يتطور مع تقدم في العمر. عندما تعمل الغدة الدرقية بشكل صحيح، فإننا بالكاد ندرك وجودها. تخزن عمليا كل إمداد الجسم باليود. ويطلق هرمون الغدة الدرقية في مجرى الدم على فترات، وينظم جميع وظائف الجسم التي ذكرناها أعلاه. الغدة الدرقية ناتجة على الحالتين: نقص اليود الكافي في النظام الغذائي، بحيث لا تتمكن الغدة الدرقية من الحصول على ما يكفي لتصنيع الهرمون، أو بعض الاضطرابات في الجسم التي تخلق طلبا على هرمون الغدة الدرقية أكثر مما يمكن أن تصنعه. الأعشاب البحرية مثل عشب البحر والنوري والوكامي غنية بشكل طبيعي باليود، وهو عنصر نادر ضروري لوظيفة الغدة الدرقية الطبيعية. المكسرات البرازيلية وجوز المكاديميا والشيا هي مصادر ممتازة للسيلينيوم، مما يساعد على دعم وظيفة الغدة الدرقية الصحية. الأسماك غنية بأحماض أوميغا 3 الدهنية والسيلينيوم، وكلاهما يساعد في تقليل الالتهابات. السلمون أو سمك القد أو سمك القاروص أو الحدوق أو الفرخ. يحتوي البيض على كميات صحية من كل من السيلينيوم واليود. للحصول على أكبر قدر من الفوائد الصحية، تناول البيض كله، حيث يحتوي الصفار على معظم العناصر الغذائية. وأضف على هذا السبانخ والبطاطس الحلوة. السبانخ مصدر كبير للعديد من الفيتامينات والمعادن، بما في ذلك الحديد وبعض فيتامينات الباء. البطاطا الحلوة مصدر ممتاز لفيتامين ألف. يمكنك تجربة هذه الأعشاب: البقدونس والجرجير وعشب البحر والطحلب الإيرلندي والخس واللفت والطحلب الإسلندي. كما هو مذكور أعلاه، فإن السيلينيوم مضاد للأكسدة. وجدت الدراسات أنه قد يفيد المصابين بأمراض الغدة الدرقية. من أفضل الطرق لمكافحة الالتهاب والإجهاض التأكسدي هو تناول نظام غذائي متنوع مع الكثير من الأطعمة الطازجة الكاملة غير المصنعة. تحتوي الأطعمة الطازجة على نسبة عالية من مضادات الأكسدة، أعلى بكثير من الأطعمة المصنعة والمعبأة، والتي غالبا ما تكون أقل في القيمة الغذائية. تعتبر الاضطرابات الغدة الدرقية معقدة، ويجب أن يشمل العلاج تقييما شاملا لتاريخ المريض. في كثير من الأحيان تؤدي إحدى المشكلات إلى مشكلة أخرى، حيث يساهم عدم تحمل الطعام وانخفاض حامض المعدة والاضطرابات المعوية في نقص المغذيات، الذي يؤدي إلى تفاقم هذه الحالات. يرجى مراجعة دكتور مؤهل ومرخص مثل طبيب العلاج الطبيعي أو طبيب الطب الوظيفي للحصول على خطة علاج فردية تؤخذ جميع ظروفك الفريدة في الاعتبار. نراكم في حلقة قادمة مليئة بالمعلومات، ولا تنسوا الاشتراك والتعليق والإعجاب. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.